مين؟ انا. مين انا؟ انا انا. مين انا انا انا؟ يا زلمة انا انا يا بسم الله الرحمن الرحيم. يا زلمة شو جايب نمر يا زلمة؟ هذا تايسون اشتريته جديد، بس حلقت له بدي اصبغ له شعره. وليش سلخه سلخ هيك يا زلمة؟ حلق بأسس له، بدي اصبغ له. حلق له على السفر؟ بدي اسس له. معلم شغلنا انضرب يا معلم. شايف فالنتينو صاحب الصالون جارنا امبارح جايب نصيف زيتون اللي بغني هذا تتا عم يوقف قلبي. لازم تجيب مشاهير يا معلم على الصالون، لازم تجيب مشاهير. خلص خلص بدبر حالي، بجيب محمد عبد الوهاب. إذا محمد عبد الوهاب مع ايام العدوان الثلاثي على مصر ميت يا معلم. بنجيب ملحم، بنجيب ملحم. يا زلمة ملحم مات. يا زلمة بنجيب الشحرورة بندبر حالنا. انت شو قصتك على موات؟ شو في يا زلمة؟ اسمع خذ الكلب ثبت له سكسوكته جوا من ضلة العين. زلمة انت عقلك في الكلاب. يلا يا معلم بدنا نروح. وين نروح؟ على الصالون. انو صالون؟ اسمه صالونك. شو بدنا نعمل؟ نرقص نرقص نرقص. خلصنا يا زلمة، يلا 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 يلا. صار لك اسبوع على هالقعده. يلا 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 يلا. اهلا اهلا بالنجم الكبير طوني قطان. يا هلا، كيفك يا استاذ؟ شو اخبارك؟ وسع سمع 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 على النجم طوني قطان. ويا اللي بتحب النعناع وهذا النعناع نعناع نعناع، يا اللي بتحب النعناع هذا النعناع نعناع. والله هون هون احلى صورة. اها وغني لنا يا سيدي. ويا اللي بتحب النعناع الله، وهذا النعناع نعناع نعناع. ايوه، وهذا النعناع نعناع نعناع يابا، هذا النعناع نعناع. ايوه تفضل تفضل يا نجم، النجم طارق قطان. وسع اسمع اللي بتسمع. معلم معلم معلم، ايش معلم؟ هاي فالنتينو جاب طوني قطان يا حبيبي. طب اسمع، هي ملست للكلب وخلطت له صبغة، ميش له وهيني جاي. يا زلمة انت راسك في الكلاب، روح تنشوف شو بدنا نعمل. يلا ولع ولع. جايب ميسي يا معلم؟ والله ما توقعتها منك. انا بحلم ولا بعلم؟ انا دمي برشلوني، انا دمي برشلوني يا معلم. Welcome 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 mister ميسي، welcome dear and expensive, dear and expensive, welcome, welcome to our property for foundation and حنة and صبغة. Welcome mister ميسي. بصلة موزة وخيارة، ميسي لعبه شطارة. بصلة وموزة وتبولة، راموس رجله مفتولة. ديسباسيتو ديسيتو.